Salam alaikum, اليوم غادي نقدم لكم une recette de pâte feuilletée assez simple et facile à faire. Alors بالنسبة les ingrédients خاصنا 250 غرام ديال الطحين، 115 غرام ديال الماء بارد، 62 غرام ديال الزبدة تكون مقطعة مغصو وتكون شوية مطلوقة. pour le beurre tourage خاصنا 175 غرام وشوية ديال الملحة. alors dans la cuve du robot كنديرو الطحين. بالنسبه اللي ما عندوش الغوبو يقدر يعجنها بيدو، ما كاين حتى مشكل. كنزيدو على الطحين معلقه صغيره د الملحه، وكنجيو كنديرو في لو كوتي الزبده ديالنا. كنشعلو على لو غوبو فيتاس 1 او ديبي. ملي كيشوفوا بينا صافي الزبده بدات كتعجن مع الطحين، كنزيدو الماء بوتيت ا بتي. منين كيشوفوا بينا لا بول دو بات تجمعات صافي كنحبسوا هاد لاباط، ما خصهاش تدلك، غير تجمع وصافي. كنجيو نجمعوها هكذا بيدينا صافي، كنديروها في الثلاجه نخليوها ترتاح، وغادي نمشيو نصاوبو لو بور توراج. دونك غادي نصاوبو لو بور توراج بور لو ميتر من بعد في لاباط ديالنا. alors باش نصاوبوه سي سامبل، كنجيبو لو بور و لو مي انتر دو فeuilles دو كويسون، وكنجيو باللو غولو ديالنا هكذا نبقاو نضربو عليه على اساس غادي نردوه كوم ان كاري. صافي كو كاينه اون اوتر سوليوشن بالنسبه اللي ما باغيش يستعمل بحال هكذا الزبده ويصاوبها راسو، كيتباع مصاوب ومكتوب عليه بور دو توراج. باش يكون عندكم ان كاري بارفي، كتجيو كطويو الجناب ديال لا فeuille دو كويسون، و ابري كتجيو كتيطاليو tout simplement le beurre avec le rouleau, et vous en avez vraiment de partout sur tous les côtés. كنديروها ترتاح في الثلاجه pendant 30 minutes. من بعد 30 دقيقه ديال لو غوبو في الثلاجه كنجبدو لا ديترامب ديالنا. دابا هاد لا بات اللي كنستعملو بور لا بات فويتي سميتها لا ديترامب، وكنجيو كنيطاليوها بلو غولو سور ان بلان طرافاي. كنديرو الطحين باش جوستومون ما تلصقناش، على اساس غادي نردوها كوم ان غران كاري. صافي une fois la détrempe étalée كناخدو لو بور دو توراج وغادي نجيو غادي نديروه فوق لا بات مي ان ديكالي كما كتشوفوا. ما كنديروش لي بور على لي بور، كنديروا لي بور في الجناب ديال لا بات. كنجيو نسدو لا بات بحال اساس بريه، كنلاقيو جنب حدا جنب. صافي كنوليو نديروها في لي فوي دو بابي كويسون، وكنديروها في الثلاجه ترتاح واحد 30 دقيقه. من بعد 30 دقيقه كنجبدوها، كنديرو شويه الطحين سور البلان طرافاي، وكنجيو نطلقوها بشويه. ما كنمشيوش في العرض، كنمشيو غير في الطول بور لانستون. ما كنبركوش على لو غولو، كنتبعوا لو غولو من الفوق حتى لتحت. une fois étalina la pâte vraiment مزيان، كنجيو كناخدو لو بروميير بور اللي قدامنا وكنطويوه à l'intérieur على لا موتي ديال لا بات، وكنطويوه الثاني على لا موتي لا لونغور د لا بات، وابري كنديرو الطرف على الطرف وكنخليوها ترتاح نص ساعه في الثلاجه. صافي من بعد نص ساعه عاوتاني كنجبدوها. توجور كنديرو الطحين سور البلان طرافاي باش ما تلصقناش. دابا حيت درنا فيها الزبده وصافي كنجيو كنيطاليو غير بشويه كما قلت لكم، ما كنبركوش على لو غولو، غير كنبقاو غاديين جايين حتى كنطلقوها توجور على اساس في الطول ماشي في العرض. صافي راه حنا طلقناها على اساس 2 حتى 3 ملم، وكنعاودو ان دوبل تور. دونك عاوتاني هذاك لو بور اللي قدامنا كنردوه في الوسط، كنجيبو هذاك اللي ان فاس لينا وكنردو واحد على واحد، وعاوتاني 30 دقيقه في الثلاجه كنغلفوها في هذاك البابي كويسون. صافي لا بات فويتي راها واجده. دابا كنطلقها انا باسكو غادي نستعملها جوستومون هكذا. غدا ان شاء الله دابا نحط لكم اون فيديو ديال لي بالميي ميزون افيك سيت بات فويتي.